الزول الزول يا سيمان وانا مرحبا يسون وقذي تبان وقذي تسقسانو كافي معاونيني غتسن ثبوض بخير ان شاء الله هادو غاين بخير ويا خير. احلى سلام لاحلى متتبعين اللي سقسوني على يما، نقول لكم يما وصلت للبقاع المقدسة بخير ان شاء الله. ربي يتقبل الحج تاعهم، ربي يرجعهم بخير وعلى خير هي وخويا العزيز وكامل الحجاج الميامين اللي راحوا لبيت ربي ان شاء الله. اما كتوي مازال يكخمنا فقيت تدرتي وعزيز اثبويا او نتخمر شوية روتين سكخمنا ونداوي غير للافن لافيت زيك زيك اسمي مشطوحيت ان شاء الله. علاش نتولا اثيافن خاطر اش كيف يسرسو ياقي او ميم طون هاد النجمانك وراش اثيافن انصومبل هاد الجن شوية بورطابل دو كوتي. كما شفتوا مازالني في دارنا، مازالني في قريتي اي تبوعلي. وهنايا نجيب لكم شوية روتين من دارنا، شوية العاب كنا نلعبوها زمان حنايا كي كنا اطفال، ودركا راني نلعبها مع ولادي. ان شاء الله تتعلموها وتلعبوها مع ولادكم ومع خواتاتكم، وعلاش لا لا نرجعوا شوية للزمن الجميل. لقيتو راه غادك مصير سكمي قبل نهار مي تسمديت ماضي ماضي ثون دبوي غاوند لا فيديو ثكمي. لقيتو راك مصاغ سوركتي غادي شوية المحاجب الفطور صافي زوالة تقول لك ثيني عريخ ذا بيترا هذه يارك وحدس كي كذا يعني نفكايا سدحي السوسيه سيقا ديا كخام بعد ميكسينا ميك في غسياق وغايا اشغي ويضنين وين بريباري لا فارسه سير غير محاجبني ودن هكيك شوية لا سالاد انا كومبانيا الى محاجبني. كم يطلع فيديو متسكره ان شاء الله تدي قلتي مرا ان شاء الله تسادي من الوقت كارزن اكل كولا. هنايا حبيباتي جبت لكم روتين من الصباح حتى العشية. في البداية بديت بالعجين، حطيته داخل البيترا خاطرش ما حبيتش نعجن، لو كان نعجن يروح كامل وقتي. وبعد حطيت العجين هذاك داخل البيترا parce que حبيت نوجد شوية محاجب. وبعد كي كملت هذوك كملت هذاك العجين خلاص حطيته يدور في ال pétrin، احكمت البيدون تاع الماء سرحته كامل في الدار وبديت نسيق انا ووليدي، يعني bien sûr دائما يكون معايا. سيقت كامل الدار. كي كملت درت تشكتشوكه ولا la farce ولا الحشو اللي نديرو داخل المحاجب، وجدنا شوية سلطة كليناها مع المحاجب. كملوا la vidéo حتى الاخر ان شاء الله تستمتعوا معايا. اما كتوي مليحة يا سي شوي سياقي كان كاكو يعني bien sûr يا ونيد. بري دينا نشرو دوكا ماني كيفاه صافي قد نساعد يا شيفون. انا لازم شوية نصاني بون ساعد دوكا شيفوني وخامي وكنا دي تراح الزيدان. هنا يا حبيباتي كما راكم تشوفوا قريبا كملت السياق. حكمت شوية مع صانيب وجوزتها كامل الدار باش تمد لها ريحه شابه. نشفت مليح الدار، ومن بعد درت للكوزينه باش نكمل الفطور نتاعي. مثلا ما كتوايم غير دامي تاكوزيتي وكني غاد سوجد على محجبني. ذاكي خماس شوية نتكتوكا ري غاسي في ري غاسي في لحيو طوماطيش تاخذ قيان ري غا شوية نزيت الزمور شوية الملح شوية فلفله بركان. بعد قراح وين يبغى نسير فلفله قراح نسير نكيني حمية غاس ستبيغ ديريكتومون ذا زيتاو اكني و تشنوراش باسكو ما يقرحن يعني راش وتنارا. بعد سبقت نوك سياقي ثلاث ايام كي تزوجت الفطورنا غير وستاكي. حبيباتي هنايا راني نوجد في المحاجب للفطور تاع اليوم. في la sauce ولا في الحشو درت شوية فلفل حلو طوماطيش وبصل قطعتهم رقاق، زدت لهم شوية زيت الزيتون شوية ملح كاضافه، زدت له شوية فلفل كحل. كي طابت كامل درتو كحشو للمحاجب، وهاي لك المحاجب تاعي واجدين كاضافه يعني زدت معاهم شوية salade وفطرنا وشبعنا وجاو بنان ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي تجربوهم ويعجبوكم. ذاكي ثورة ما قاعد توايم فعد وكنا تقلبها كرا تبخسيسين وكنا نلعب لعبني نلعب زيك زمان. كوني دمك تاعيس زريغ بلي كطاسيتي يافن زريغ بلي كطاسيتي ديمكتين. ان شاء الله يا ربي تغيمك على غرس خاطر جماد ثواشولتي جماد دراش. اكاكي غادجن شوية portable de côté. ود النجمان واد قصرن واد ضصن. خاطر portable بويثن شوية غير تحناشت. تيزوليني ما ننسن سلافاكي اهني تجمع اهن توايم زداثون وهن توايم تصن وهن توايم تزين وهن توايم اللافن. هنايا كما راكم تشوفوا راني نحوس على البخسيس او على التين باش هكذا نحيه ونلعبوا هذيك اللعبة الجميلة اللي كنا نلعبوها زمان. انايا كنت نلعبها مع ولاد عمي مع خواتاتي ولا نتجمعوا كامل ونلعبوها. هكذاك نتلموا ونضحكوا ونقصروا ونجوزوا وقت الشباب. ان شاء الله يا ربي هذه اللعبة تولي، خاطرش كيما رانا نشوفوا ولادنا في هذا العصر راهم جبتهم كامل ال portable، راهم يقعدوا غير وحدهم، ما يتجمعوش مع الولاد الاخرين. هكذا بهذه الطريقة تجمعوهم، يجوزوا وقت الشباب، يقصروا ويخدموا مخهم شوية ويجوزوا وقت ممتع. كملوا هذه اللعبة ان شاء الله يا ربي تعجبكم، وان شاء الله يا ربي تلعبوها مع ولادكم وعلاش لا لا. ثاني هذا جو في غد كرات بخسيسين بوتش كيف زيدي ثميح ان شاء الله يا ربي وين تشهى يسمع شهيتكم في الجنة. surtout surtout تقاد يتيني ثنا يسمح حتى طاسة طاسة خاطر بغا كان دارا غلابة كي اتويم. ماشي هذا سقضي بغا كون سقضا سمح ليا صفاطس. هنا يا حبيباتي حبيت نوضح حاجة، سمحوا لي كامل إلا شهيتكم شهيتكم في الجنة، خصوصا اللي تتوحم، نقول لها سمحي لي خاطرش حبيت برك نعاود هذه اللعبة، نحطها في الواجهة باش هكذا يلعبوها ولادنا وهكذا يستمتعوا كامل بها. سمحوا لي مرة أخرى. ذاكي ثورة اللعبة كي غير نسينا راه ديك سم كرات بخسيتين ودانو ما فريون سي تمغروستني هند السموك كالقة وتختار موك تبخسيستي شبحنا تبخسيستي قبوان ثيني هاني بوان مليح اتدارم ذي ثيماس ثياضني نحتبي موك ذي مرصوني مشطاح. ça dépend شحال تكسم، المهم يقاتي مورا quantité شوية ومن بعد تطفى صغارة ترم ذي ثيماس ذي تبخسيستني سيسينا تفهم افاري واتبي مشوي تمضور وتخمم un trou ديال تيماس وتتفيزي ما صغارني وكنا داويم افاري وني ذا خايب صغارني. كيف la vidéo زرا بليك اكون يعجب مليح اللعبة déjà نك يعجبيد تبغي تالنا اسمع بتبخسي سنينيو d'accord. حبيباتي هنايا اللعبة حبيت نفهمها لكم كيفاش يلعبوها. نحيو شوية بخسيس ولا التين، نختارو كامل المليحه فيهم ونخلوها في الوسط ونفرشو اوراق شجرة التين على الارض، ومن بعد نقطعو التين للبخسيس الاخر قطع صغيرة. لازم تكون القطع كثيرة باش هكذا يطول اللعب ويكون ممتع. وبعد نحكمو ورقة نحكموها على شكل دائرة، نحطو لها حفرة في الوسط ونحطو كيفاش عود وسط هذيك الشابة فيهم كامل، ونبداو نرميو هذيك الورقة اللي قطعناها على شكل دائرة كما راكم تشوفوا. اللي يحكم كما راكم تشوفوا اللي يربح ياخذ قطعة حتى يخلصوا كامل القطع الصغيرة، ومن بعد اللعب يبدا على القطعة الكبيرة ولا على الحبة الكبيرة. كملوا la vidéo ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ان شاء الله تستمتعوا بها. حبيباتي سمحوا لي على العربية تاعي نقول لكم ثقب ماشي حفره، خطا الحفرة نديروها في الارض سمحوا لي. كما راكم تشوفوا، والله العظيم لعبة شيقة وممتعة وتهدئ الأعصاب وي concentrer فيها، يكون فيها تركيز. ان شاء الله يا ربي تجربوها مع اولادكم. والله العظيم حتى نتوما تستمتعوا، حتى انا استمتعت مع اولادي. والله العظيم جوزت وقت شباب معاهم. كملوا la vidéo حتى الاخر. انايا من هنايا نقول لكم خليتكم في امان الله في فيديو اخر ان شاء الله. اثني هي لافنا الى لافزيك، ان شاء الله يعجبكم. وقد نسينا راه تحفظن وقد تسنن مكتاح كنت ذاكس اري ثمزيان شويه. ان شاء الله يا ربي طس اثيد اثيد اللعبه خاطر نتسوث نرث les archives. قولي ثورة ذا ونديني كمية la vidéo متسجلة إيه تثارس j'aime، إيه تثارس les commentaires، إيه تثارس les partages. جاكم دي لامان دي ثلويث la vidéo دي هدون ان شاء الله.